واتحدى البعد يجبرني يوم انساك، وعمت عين الصدف غيرك تشوفني، رغم بعد المسافة وانت ترسل عين، والناس شفتهم ما جزوا جفت. خيالي قد صور ما خذت بالاخبار، من اشتاق كلش هو يسعفني، شلت حبك حرز يحفظه من السوء، واحلف قمت باسمك مدي حرها. اتمنى امتلك طاقية الاخبار، وجه بيتك شبح بس انت تعرفه، ابكي بحضرتك بس يطفق المخبور، وتوسد احضانك لو تشتتني، وشعلك بالحنان من الجدم للراس، مثل ما انت شاعل ابو الخلاص.